بحس ان الواحد لما يجي يحب بيحتاج حاجات تعبر عن الحب ده. وطبعا السادة الأساتذة ذات المشاعر الجياشة، المغنيين زي أستاذ إبراهيم العاشر الوقور الجميل، اللي بيبص لي، اللي حاطط رجل على رجل وقاعد بوزيشن، هو بياخد، هو موديلنج دلوقتي. يعني احنا قاعد برضو قاعدة سيشن، حلو. يعني بتحرجني، عايزني انا اروح قاعد لك كده انا كمان، انت حلو فاهم، واخد البوزيشن. اوكي انا موافق، كده، انت بدأت بقى. انا موافق. انت اللي بس جيت. بدأت بايه؟ تعالى بقى، يلا. انت منورني في عيب كده، حبيبي. حق ربنا. حبيبي يا وليد. إيه، عايزين نبدأ بداية لطيفة كده وتقول لنا ليه كنت هتضرب دكتور قبل كده؟ اللي كنت هعمل ايه؟ كنت فاكرني اقول لك غني، صح؟ لا. هنغني. ليه كنت هتضرب دكتور قبل كده؟ ليه كنت هضرب دكتور قبل كده؟ من غير ما تفكر بقى ولا ترتب الكلام ده. لا خالص والله. كانت لسه اول معرفتي بيه، وهو مش يعني اقول هو كان دكتور سنان يعني، اوكي. ودلوقتي بقى صديقي جدا جدا. بس برضه ما بقاش دكتور سنة. يعني بس كانت دي اول معرفتي بيه، وبعد كده كانت مراتي هي اللي كانت بتعمل ضرسها، اوكي. راح مبوظها، اوبس. داخل بيها سليمه. قامت من على الشезлونج بتاع العياده، نص وشها مش موجود. تصوركت بقى. هنا بقى انت حطيت الفيشه في الكهرباء بقى، اللي هو انا مسلمها لك سليمه. انت ازاي بتسلمها لي كده؟ هو عايش دلوقتي؟ كويس. شغال كويس ايه كويس دلوقتي؟ يعني هو بيحاول دلوقتي. فتح مستوصف كده صغير.